ازيكم حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وباحسن حال. صلوا على النبي حبايبي، ما تنسوناش في اللايك والاشتراك في القناه، عايزين قناه تكبر بيكم ان شاء الله. النهارده ان شاء الله هنعمل قرص هنحشيها عجوه. طيب عشان نعمل القرص دي هنحتاج لكوبايه من اللبن الدافي، واربع معالق من السكر اهو. ادي 4 معالق من السكر، معالق من معلقه الرز. تمام اهو. عايزين تحطوا لبن بودرة ماشي، لكن انا هنا عشان اكتفيت باللبن السايب اللي انا حطيته. لو متوفر عندك لبن بودرة وعايزه تحطيه حطيه برضو. وباكت من الخميرة الفورية. هو لو عندك خميرة فورية اللي هي بتتباع اللي هي في البرطمانات دي، هتحطي معلقة كبيرة برضو من معالق الرز. وهنا هنزل بكوباية الا ربع من المادة الدهنية. المادة الدهنية دي طبعا على حسب حريتك، عايزة تحطيها سمنة بس، زيت بس، خليط من السمنة على زيت، او الزبدة على سمنة، عذرا زبدة على زيت اهو. وكده هنزل بيه كيلو من الدقيق، نزلت باول نص وهنزل بالنص التاني. كيلو من الدقيق ما يعادل طبعا 8 كوبايات دقيق. تمام، 8 كوبايات هيعادلوا كيلو دقيق اهو. ده النص التاني. وهنزل عليهم بمعلقة من معالق الشاي من البيكنج باودر، او خميرة الحلويات زي ما بتسموها. معلقة من معالق الشاي، هي المعلقة الصغيرة. تمام. وذرة من الملح. طيب في الحالة دي طبعا العجين بتاعي هيحتاج لمادة سايلة. المادة السايلة ليكي حرية الاختيار، عايزة تعجني بلبن قرايب، او لبن اللي هو اللبن الحليب اللي احنا حطيناه من الاول، او مية. فهنا انا اول محتاج معايا لسوائل تانية حطيت مية اهو. خد معايا قد ايه ميه؟ خد معايا كوبايتين من الميه غير كوبايه اللبن اللي احنا حطيناها الاول. يعني كده المواد السائله 3 كوبايات من المواد السائله. وطبعا هنا هيختلف معاكي من دقيق للتاني. هنسيب العجينه بتاعتنا لغايه لما تخمر براحتها، وهنحضر الحشوه بتاعتنا. طبعا هنا الحشوه بتاعتنا ممكن تعمليها قرفه وسكر على بعض، او ممكن تعمليها عجوه، او ممكن تبقى ملبن. تمام، وممكن تسيبيها ساده خالص. طيب هنا دي العجوه بتاعتي دي جاهزه، يعني انا يدوب هكورها وهستخدمه على طول. في عجوه بتبقى ناشفه شويه. طيب في الحاله دي لو العجوه ناشفه شويه هنعمل ايه؟ هنحط معلقه من السمنه ونحطها على البوتاجاز على النار هاديه شويه لغايه لما العجوه بتاعتنا تطرى ونستخدمها عادي. تمام كده هنهبط الخميره بتاعتنا. طبعا بالله عليكم الكل اللي وصل معايا للخطوتين ما ينسانيش في اللايك والاشتراك في القناه. بالله عليكم الكل اللي مش مشترك في القناه يا ريت يشترك في القناه ويفعل زر الجرس عشان يوصلوا كل جديد، كل فيديو جديد انا بنزله ان شاء الله، وعشان القناه تكبر بيكم كده باذن الله. ربنا يحسن ما بين ايديكم وتعملوا احسن من كده بكتير. طيب كده هاخد قطعه من العجين على حسب القرصه اللي انا هعملها، يعني على حسب حجم القرصه اللي انا هعملها كبيره او صغيره. تمام اهو. وخدت كورة من العجوة وهنحطها في قلب العجينة، وهنرجع نقفل عليها، والتقفيلة هنخليها من تحت. تمام. وهرجع افرد العجينة تاني بحيث العجوة من جوه تتفرد معايا اهو. هعمل واحدة تانية قدامكم عشان تملأ العجينة كلها. طبعا هنا هحطها في صينية، الصينية مش دهنها اي حاجة خالص. وفي اثناء ما انا بشكل طبعا لازم نشغل الفرن عشان المعجنات بتدخل على فرن عالية، وتكون تكون سخنة من قبليها. يعني انا وبشكل كده كنت ولعت الفرن عشان تبقى الفرن سخنت. تمام اهو. حطيت العجوة في قلب العجينة وهرجع افردها تاني اهو. طيب بعد ما نخلص كل العجين اللي معايا ده لبن على سكر، برضو الدهان اللي من فوق العجينة ممكن تدهني بيضة على شوية من اللبن، او لبن لبن بسكر، او مية بسكر عليها كيس من النسكافيه البلاك.
اهو. وهنحط بعد ما دهنا اللبن بالسكر هنحط عليها السمسم. عايزين تحطوا عليها سمسم ماشي، مش عايزين تحطوا عليها، عايزين تخلوها ساده، يبقى مش هندهنها حاجه من فوق. تمام. او ممكن برضو تدهنيها وتدخليها على كده، ولكن انا لما بعملها ما بحطش حاجه من فوق، يعني ما بحطش سمسم او حبه البركه او اي حاجه من فوق عليها، ما بدهنهاش للامانه، يعني بدخلها على كده. دلوقتي هدخل صينيه، هحط صينيه برضو ما مش حشيها اي حاجه، فما دهنتهاش اي حاجه من فوق وسبتها كده ساده برضو عشان اعرفها ان هي دي تبقى الساده، يعني عشان اميز الشكل بتاعها. طيب هنا في برضو شكل تاني ممكن نعمله. هنجيب شوكة وهنخرم كل الوش بتاع القرصة بتاعتنا اهو بالشكل ده، او نجيب سكينة ونديها خطين من فوق كده. وادي كل الكمية اللي طلعها كيلو دقيق معانا اهو. هبتدي اسوي. طبعا زي ما اتفقنا ان تبقى النار عالية. حلوة جدا اهو. دي انا مدهنتش اي حاجة وهدخلها الفرن هتطلع زي الفل دلوقتي. طبعا بعد ما المعجنات بتاعتنا بتطلع هبنغطيها بفوطة مطبخ نظيفة عشان تبقى طرية وتفضل هشة معانا اهو. دي الكيلو دقيق، ده كل كيلو دقيق اللي طلع معانا اهو يا حبايبي. ودي دلوقتي هقسم لك واحدة وتشوفوها حبايبي. ربنا يحسن بين ايديكم وللغافلين اخر ان شاء الله.